السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، النهاردة احنا على المستوى الإنساني بنقول إن احنا يعني بنتحدث مع الإنسان، لأن احنا ما يعني بنسقط أيديولوجية الكراهية. من باب هذا الإسقاط قلنا نتكلم مع اليهود كم كلمة كده، نرجو إن هي بس يعني يكون الكلام يوصل للقلوب قبل العقول بالنسبة للناس دي. عنوان الفيديو النهاردة: يا يهود العالم، عفوا، يا يهود العالم، سكوتكم كفر بفن الحياة، يقاس الجهل بقدر الوحشية والعداء التي يستخدمها الإنسان حال لا تكون لديه مبررات للدفاع عن نفسه. عايز تحط إيدك في إيدي وولادنا يلعبوا سوا؟ بيقولوا عندك ديمقراطية. طيب ليه اخترت حكامك بالشكل ده؟ ليه ساكت يضحكوا عليك بالأمان وهم بيبنوا خوفك بالأسوار والأسلاك، ويتكلموا عن السلام وهم لغتهم فن الموت مش فن الحياة؟ ليه ساكت؟ زعلان من الهولوكوست؟ وأنا حياتي معاك كلها هولوكوست. يوم واحد سقط فيه أكتر من 15 شهيد و1500 مصاب، وهو يوم عن الأرض، والأرض زي الجلد. زعلت إني قلت لك الجهل يقاس بقدر الوحشية والعداء، ولا زعلان من صراخي؟ طب قول لي عملت لي ايه عشان ما اصرخش؟ ليه مفكر ان القدس ليك مش للإنسانية؟ مين علمك ان الوجدان يلغى بقرار؟ ليه مفكر ان ترامب ولا غيره معاك ومش ضدك، وضد كل معنى للأمل والحياة بيني وبينك؟ يمكن ده لصالحهم، مش عارفين لسه. علينا نسأل أنا وإنت. كلهم بيدوروا على اللي ينجحهم مش اللي يريحهم، أو مش اللي يريحنا إحنا. ليه ساكت؟ أقنعوك إن أمي وإنك مثقف وإنهم المستقبل؟ طب تفتكر بعد كلامي ده معاك مين فينا اللي مثقف وفين المستقبل؟ انت ايه؟ ما تعبتش عزلة وخوف وموت؟ ليه عايز تفضل ماشي تبص وراك من الخوف؟ خايف حتى تقول اسمك في اي مكان، لان ساعتها هتعرف انهم عايشين على حسابك مش لحسابك. ليه يفهموك ان لو انا لاجئ انت هتكون سعيد؟ وليه نسيت ان رسالتنا في الاساس هي الاعمار والتنوير؟ اي ثقافة ولا اي امية علمتك كده؟ لو مقتنع بكلامهم يبقى قدامك حل واحد، ان انت تفنيني من الحياة، وده صعب عليك وعلى اي قوة، والتاريخ عرفك كده. حتى لو هتعيش لفن الموت مش فن الحياة مش هتقدر تفنيني. ولو مقتنع بكلامي قول لحكامك انك اخترت الحب، اخترت الأمية لو هي اللي هتعلمنا الإنسانية. ما تخافش أي خطوة كبيرة، لأن هي دي اللي هتقربنا من بعض. بس خليهم يبطلوا وحشية وعداء عشان نقدر نقرب. خليهم يذوقوا طعم الفرح لما يحسوا بيه في عينين اللي حواليهم، علشان يعرفوا قد إيه الحياة من نظرات سعادة الآخرين بتبقى رائعة. أنت حر تفكر في كلامي أو ما تفكرش، بس في كلتا الأحوال أرجوك ما تسكتش، لأن سكوتك كفر بمعنى الحياة. أرجو أن تكون الرسالة وضحت. أشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله.